السلام عليكم البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى لكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم البنات جيت بغيت نشارك معكم واحد البسبوسه ديال الماندالين اللي كتجي رائعة وكتجي منعشه البنات، كتجي رائعة بمقادير اللي مبسطة اللي بامكان اي واحد يديرها. كنتمنى البنات تتبعوا la vidéo من الاول حتى الاخر، ولا عجبكم la vidéo ما تبخلوش هي ب like partage بشي تعليق زوين بحالكم. غادي نحتاج اول حاجة السميده الرقيقة، انا خديت الصفرة هنايا، كاينه البيضة خذوا الصفرة. غادي نحتاج كاس ديال الكوك نوعية الجيدة اي الميدم، غنحتاج كاس ديال العنبه ديال السكر حبيبات، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، بيضة، خمارة وحده، سكر بنكهه زهره البرتقال. وغادي نحتاج 4 الماندالينات نخليهم بقشورهم البنات، هانتوما غتشوفوا معايا الطريقة، وقبصه ملح. وغادي نحتاج moule غنكون déjà دهنته بالزبده ورشيت عليه شوية السميده. كنتمنى نكون وصلت لكم المكونات ديال البسبوسه ديالي. يلا معايا الطريقة ديال التحضير. هانتوما البنات كتحيدوا هذا الفوقاني ديال الماندالين على هذا الشكل هذا وكتقسموها بحال هكا، كتخليو فيها الجلوف. هاد القشور هادو البنات هما اللي كيعطيو واحد الانتعاش لهاد البسبوسه. كنحاولوا نحيدوا هاد الخيوط هادو اللي كيكونوا في القلب باش ما نقيوها مزيان بحال هكا. غنحيدو غير هاد الخيوطه، ما تحيدوش الجلفه او القشور. كنحاول ندور عليهم كاملين. البنات غادي نحتاج blender هنايا، غادي ندير فيه كاس ديال الزيت كما قلت لكم، كاس ديال الحليب، كاس ديال السكر، بيضة، غادي نحتاج زهره البرتقال، وغادي نحتاج ديك الماندالين اللي قطعت. كما قلت لكم ضروري تغسل الماندالين مزيان. عرفتي واحد le goût ديال زهره البرتقال، واو صافي. غندير قبصه ملح غير شوية باش تصحح ليا الذوق ديالي. من بعد البنات ملي كيطحن ليا الماندالين مع المكونات الاخرى كنديرهم في bol بحال هكا. كنزيد عليه السميده اللي عندي، كاس ديال الكوك، خمارة، فئة 100 غرام، صافي. كنبقى نحرك. كتجي منعشه هاد البسبوسه، كنتمنىكم تجربوها مع وليداتكم، كتليق للضيوف او ضيوف الغفلة. ديالها. متخافوش منها تقولوا راه غتكون جارية ولا شي حاجة. هانتوما البنات هذه la texture ديالها. كنجيبو ال moule بحال هكا، صافي كنوزعو ال moule. عائلية مشبعة ومنعشه في نفس الوقت. هذه وقيت المندرين، متفوتوش عليكم هاد الوصفة رائعة غنية بالفيتامين سي. هانتوما البنات كنبقاو نوزعو الخليط باش يجينا متساوي مع المول ديالي. كنبقى هكا صافي كندخلها الفران. ما تجينيش هاد البلاصة بحال هكا رقيقه وبلاصه غليظة. يلا البنات خليكم على الفيديو. نتوما البنات كنسير فيها غير تقاد في التحمار ونخرجها. عرفتي واحد المذاق طالقه ما شاء الله. راه درت جوج، وحده دايرة وحده مستطيله. هانتوما البنات راه تحمرات ليا البسبوسه ديالي، غادي نسقيها بالعسل. واش ديروا لها ال sirop؟ غديروا كاس كبير ديال السنيده وكاس كبير ديال الماء، وغديروا معاهم les tranches ديال الليمون، وغتسقيو بها البسبوسه ديالكم. واش تكتفيو بها كتجي مقرمشه، كتحسوا براسكم كليتو بسيبيسه بنينه يعني مقرمشه. بغيتو هشيشه راه غادي تزيدوا عليها داكشي اللي قلت لكم. هذا غنزين بالكوك. باش ديروا ليها بحال هكا. عرفتي النسمه ديال الكوك والمندرين كيتواتاو مع بعضياتهم. ونقدر نكمل معكم الفيديو. غادي نقطعها المرصوات اللي قديت عليه، كبار صغار انت والجد ديالك. عرفتي كتجي رائعة البنات. كنتمنى لك وصلتي حتى لهنا متبخليش عليا ب like partage وبشي تعليق زويون. جبت طبق التقديم. ديما ملي كتكون دايرة شي moule بحال هكايا ماشي كتجيو من الجنب، من الوسط كتاخدو ال morceau اللي بغيتو. عرفتي رائعة البنات. رائع. ما كتلصق ما والو، باقا سخونة وجبتها البنات باش نشاركها معاكم. نتوما البنات كنقدم على هذا الشكل هذا، نتوما قدموه كما بغيتو. كنتمنىكم البنات اللي باقا ما تابونات عند قناة وصفات بشرى تابط تابونا، تفعل الجرس باش ديما يوصلها الجديد ديالي. كنبغيكم.